صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد.
اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجمع أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم اغفر أمة محمد يا أرحم الراحمين.